معكم البنت اللي مريضة بالسرطان 5 سنين، وأنا كنعاني بالسرطان وباقا كنعاني لدابا. والحمد لله درت 6 الحصص ديال لاشيميو، ودرت 35 حصة ديال الأشعة راديو ثيرابيد، وتحرقوا لي 2 ديال العروق في راسي بسبب الأشعة راديو ثيرابيد. حنا عندنا 3 ديال العروق، ما يتحرقوا لي 2 عروق، والعرق الاخر ولا كيعيا ليا بزاف. ومنين قلت للطبيب ان راه تحرقوا لي العروق، الا كان تعطوني شي حاجه يعني، ولا كيشدني الحرق اكثر من القياس بزاف ديال الحوايج. قلت لهم تعطوني شي حل، قال لك لا عادي هادشي. ومني هادشي قال لك المهم بعدا المرض ما بقاش عنده. قلت له المرض ماشي ما بقاش، المرض باقي عندي، غير هو بقى عندي في الطابل يعني. دونك ما كيتزاد ما كيتنقص مي با، ولكن الا بقيت على هذا الحال هذا يقدر ينتشر ليا لبلايص اخرين. وانا بسبب 2 عروقه ما بقيتش كنسمع باذني اليمنيه، بقيت كنسمع بها بزاف، ولا كيشدني الحريق يوميا. كنلقى مشكل في انني نمشي في الترونسبور، يعني ما عنديش حنا غير كاريين ناس على قد الحال. والحمد لله الفقر ماشي عيب، ولكن الحمد لله انا قويه وكنقوي راسي بزاف. مي انا ملي مشيت لعندهم كنرغب فيهم، كنقول طبيبه قالت لي شوفي هادشي هذا راه غير اوهام. وكنت في الباياس وما كنت قاده النوض، كنت ديك الساعه غنوض غنهضر معاها بواحد الهضره اللي ما غاديش تعجبها، ولكن دوما الصحه دارتها ليا وكنت في الباياس. انا دابا كنطالب بحاجه وحده، انا خوتي وقفوا معايا المغاربه وخواتاتي المغاربه، انني ما بغيتش نضيع بسبب اهمال ديال السبيطار. انني ملي مشيت لعند حارس العام كنقول له راني يوميا كنجي ندير المورفين، خصني 50 درهم في النهار ديال الترونسبور، ما عنديش ما في استطاعتيش انني ب50 درهم وعاد الادويه. كسفتني للرازي، الرازي قال لك غادي نحيدوا لك الادمان. من الادمان كنقول لهم كيفاش ادمان؟ قال لك بغاو يديروا لي ديك البراد المورفين انها ادمان. قلت كنديروا لك بره واحده اخرى تحبس لك الحرق. قلت لهم اوكي مرحبا، السبيطار غير هنا حدايا ماشي مشكل. درت لي واحد البره ما حبستش ليا الحريق، قالت لك ماشي دابا غتحبس لك من هنا واحد الايام. قلت لهم انا دابا كندير البراد الحرق، حيت الحرق السرطان راه كلشي عارفو انك يدك تحطها في العافيه وكثر منها الحرق ديالو. والعينيه ولا كيمشي ليا النظر بزاف، ولا كنت عصب كيشدني الكريز بزاف، يعني وليت عايشه واحد الحياه معذبه فيها انا بزاف. دمرت نفسيا ومدمره معنويا وماديا، يعني انا ربي اللي عالم بيا. ما نكذبش عليكم، شحال من مره فكرت في الانتحار وكنقول اعوذ بالله من الشر الرجيم. ماشي فكرت في الانتحار باساس انني ما عنديش ولا خصني، ولا بالحرق ديالو ما كنلقاش. كتجيني فحال الحقره، يعني بنت 21 عام مالا انا عندي الرامد وما مستفدتش منه، ما استفدتش في داك الدعم اللي عطاوهم. الرامد ما مستفده منه في حتى شي حاجه، لا في التحاليل لا في حتى شي تحاليل، غير تحاليل عاديه اللي كندير عندهم. اغلبيه كلشي كنديرو على برا. انا كنطالب سيدنا الله ينصرو، ولا لا سلمى الله ينصركم، والاسره العلويه الله ينصر يسهل امركم. راه نتوما كديروا اكثر من جهدكم، ولكن راه الدوله ما دايراش داكشي اللي نتوما كتعطيو للشعب، واللي نتوما كتصيفطوا للشعب، راه ما دايره حتى شي حاجه. انا ملي كنبغي نمشي كيجيني الحريق كنفكر في الحريق، كنفكر على شكون اللي وصلني. بعض المرات كنلقى ناس هنايا، ناس جيراننا كيوصلونا، الله يجعل ربي يسهل امرهم. ولكن الا كانوا خدامين شنو غندير؟ شنو ذنبي انا في هذه الحياه؟ شنو الذنب اللي دايره انا في هذه الحياه؟ ما دايره حتى شي ذنب الحمد لله، مع الله الحمد لله ما دايره حتى شي ذنب. ولكن انا راه باغا نتعالج، انا باغا نعيش، يعني عندي امل ندير اوبيراسيون لدوك 2 عروقه ونولي انا الحمد لله. يعني الا ما درتش لهم اوبيراسيون ما عتقتش راسي، راه داك العروق الثالثه هو غادي يتبوسى ليا والمرض غادي ينتشر ليا. يعني انا توليت الحمد لله كنت كندير غير الكروسه عام وزياده، وانا كندير غير الكروسه. دابا الحمد لله كنتمشى برجيلاتي، ما بقاش عندي الشعر الحمد لله ناض. ولكن من اللور بداك راديو ثيرابيد يعني 35 حصه الاشعه، ها الشعر ديالي من هنايا في هاد البلاصه هادي. اقسم بالله العلي العظيم الى الضو كيضربني، راه كنعيش واحد المعاناه، راه ربي اللي كيعلم بيا. انا راه ما باغا حتى شي حاجه، راه ما باغا لا نرجع نقرا، ما باغا لا دار لا والو. انا كنطالب انا غير بشي واحد اللي يوقف معايا في صحتي. انا راه لو ديت صحتي راه نقدر ندير سينيه وندور، حيت ما نقدرش، راه الصحه اهم شيء. سمحوا لي.
راه ربي اللي عالم بيا وما باغاش نبكي قدامكم، حيت خوتي المغاربه راهم حاسين بيا وحاسين بالمعاناه اللي كنعيش. راه الدراري مساكن هنا اقسم بالله الا ملي كنكون فيا الحريق مسكين كنقول الاغلبيه كيقولوا واش نديوكم بالموطور ديالنا، راه ما كنقدرش. راه ربي اللي عالم بيا، راني نهار على نهار كنزيد نتعذب وكنزيد نتألم. راه واخا تشوفوني ضاحكه في الزنقه راه ما كنبغيش نبين الناس اللي عزاز عليا بداكشي اللي كنحس بيه. راه كنتألم لواحد الدرجه انا مدمره نفسيا ومعنويا وماديا، حيت ما عنديش. وكان عندي حتى انا غنمشي لاوروبا نتعالج، غنمشي شي لا كلينيك، واش انا راه غير سكانير كنبغي نديرو كنوحل فلوسو. غير كاينه قسما بالله نوضي الالبراز اللي كتكالميني البارح ما لقيتش باش ناخدها، خديت غير الالبراز. قسما بالله الا خديت غير الالبراز حيت رخيصه، ما لقيتش باش ناخد النوضي برا بزاف عليا. راه اي واحد انا اقسم بالله كنا عايشين واحد العيشه الحمد لله، وكان بابا باغي ياخد لنا دويره صغيره ولكن فلوس مشات في المرض. يعني راه تكون عندك دار تبيعيها راه غتخسري فلوسها في المرض. الله يجعل ربي يسهل امركم، وقفوا معايا الله يسهل عليكم يا ربي. راه 21 عام ما بغيتش نضيع، راه عندي امل انني نتعالج. راه ماشي قال لي الطبيب صافي سيري لداركم وتسناي الله، راه عندي امل انني العروقه يداوى ونتعالج. انا عندي امل، انا باغا نوقف على رجيلاتي. اقسم بالله يملك كنوض بعض المرات كنوض انا ضاحكه عادي. البارح تحت في الشارع معايا غير بنت خالتي، كوما بنت خالتي شكون اللي غيوقف معايا؟ والام ديالي مسكينه مقاتله معايا، ام ديالي مسكينه عندها القلب مريضه بمرض القلب ومقاتله معايا وربي اللي عالم بيها. ما لقيت حتى واحد، انا ما لقيتش العائلات ما والو، ما لقيت حتى حد في جنبي من غير بابا وماما والناس اللي ما كنعرفش، الناس البرانيين، الناس من برا كيعيطوا ليا. كاين اللي كيعاونني ولو بشي حاجه قليله، وكاين اللي كيصبرني. اقسم بالله العلي العظيم الا عييت راه بعض المرات اقسم بالله فكرت في الانتحار نقصر راسي، حيت كنشوف راسي معذبه، ما عنديش معذبه ومعذبه معايا والديا. كنقول اون بليس غير انا نقصر راسي باش والديا ما يبقاوش معذبين، حيت راه ليلى بابا جراو عليه من الخدمه بسبابي. كنقول علاش انا هادشي كيطرا كله بسببي انا، علاش بابا بقى واش ما مسكين ما بقاش قادر انه يعني كيهز من الخدمه وكيتسلف، وهذا كل ساعه كيجي عندي السبيطار قال لي الباترون انا خويا باغي اللي يخدم ما باغيش انا اللي قابل بنته مريضه بحال هكا قالها لي وما عطاش حسابه، سمح في حسابه. اقسم بالله الا وليت شحال من حاجه كنقول علاش انا درت هكا، علاش مسكينه اختي خويا خرج حتى هو من المدرسه وما بسببي انا، بابا خرجوا من الخدمه بسببي انا. يعني وليت عاطيه اللومه راسي انا بزاف، وكنقول صافي غنتاحر غندير بزاف د الحوايج غير باش نهنيهم، كلشي كان بسببي انايا. ولكن كنقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، استغفر الله العظيم. علاش ندير هادشي هذا؟ انا معذبه في الدنيا ونتعذب في الاخره لا. وانا عندي في هذا المرض عندي فيه اجر كبير من عند الله سبحانه وتعالى ومقبله والحمد لله. واي واحد غيعرف مرض السرطان راه ماشي سهل، مرض السرطان مكلف ومكلف بزاف، راه مكلف لواحد الدرجه ما كتصوريش. قسما بالله لك انا كل ما كيعاونوني الناس دابا ما غنلقاش باش نشد ترونسبور ونمشي للسبيطار، ما غنلقاش باش ناخذ دواء باش يكالمي ليا، ما غنلقاش بزاف ديال الحوايج. غير الناس اللي واقفين معايا الله يجعل ربي يسهل امرهم، الله يجعل ربي يسهل عليكم. وقفوا معايا شوفوا من حالي راني ما قادش نبكي، ديك اللي بكى ما بقيتش قاده نهبط، ما بقاش عندي الدموع سالاو. الله يسهل امركم، ما طالبه والو، طالبه غير تعاونوني في صحتي فقط. الله يجعل ربي يسهل على كل واحد فيكم يا ربي.